السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم قناة تاريخ يروى. ما السر بين النخلة والمرأة؟ أولا، تحمل وتلد في 9 أشهر و9 أيام، حيث تخرج طلعها في شهر يناير، وتحصد في أول شهر أكتوبر، يعني 9 أشهر و9 أيام كالمرأة تماما. ثانيا، هناك بعض النخيل يكون حمله إلى حين حصاده في 7 أشهر، وذلك هو الرطب. ومعلوم أن بعض إناث البشر أو المرأة بصفة عامة كذلك يحملن ويضعن حملهن في 7 أشهر، وهؤلاء الأبناء المولودون في 7 أشهر يسمون بالخدج، فالذكر يسمى خديج والأنثى خديجة، أي بنت 7 أشهر، ومن هنا جاء اسم خديجة. رابعا، نجد أن النخلة هي الشجرة الوحيدة في الدنيا لا تحمل صفات الذكورة والأنوثة كبقية الأشجار، أي أنها غير مخنثة، فالذكر قائم بذاته، وكذلك الأنثى، حيث لا يكون ذلك لبقية أشجار الدنيا مطلقا. خامسا، نجد أن النخلة هي الشجرة الوحيدة التي إذا قطع رأسها تموت. سادسا، بعض النخيل إذا بلغ 70 عاما ينحني، أي يحدودب كبعض البشر. فيا سبحان الله، نجد أن بعض البشر يبلغ 90 و100 ولا ينحني، وكذلك النخيل. سابعا، فالنخيل يقوم في شكل أسرة، حيث تجد النخلة الأم وحولها بناتها، بنات حفرة، وهذا لا نجده في كل الأشجار مطلقا. ثامنا، نجد أن شتول النخيل الصغيرة ملتصقة بأمها التصاقا تاما، وتتغذى من غذائها، وعندما نريد فصلها لا بد من عملية التصفيح المعروفة، حيث نضع صفيحة ونضع فيها طينا ونسقيها باستمرار إلى أن تنشأ لها جذور وتعتمد على غذائها بنفسها. بعد ذلك نفصلها عن أمها ونزرعها في مكان آخر، وهذه تشبه عملية الفطام تماما، حيث لا تستطيع فطام الطفل قبل أن يأكل الخبز، ومن ثم يعتمد على نفسه. تاسعا، التمر ملون فيه الأبيض والأسود والأسمر وغير ذلك من الألوان كالبشر تماما، شعوبا وقبائل، فسبحان فارق الحب والنوى. وفي الختام، أفضل الصلاة والسلام على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولا تبخل بالاشتراك في القناة والضغط لايك ونشر الفيديو قدر المستطاع لتعم الفائدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.